طبعا يا جماعة اليوم ابوي مخلي السيارة في البيت. ثواني. الو. يابا. وينك يا زلمة؟ وينك انت؟ وينك؟ لبست، جهزت؟ يلا يلا هيني جاي، أنا في الطريق قربت اصلك يابا. يلا بسرعة يا زلمة. يلا ماشي يا ابوي، حاضر، bye. سلام يا ابو. فرايح اخذه من الشغل. طبعا يا جماعة وصلت الشغل. السلام عليكم. الله لا يسلم يا زلمة. يا زلمة حسبي الله ونعم الوكيل. شو هذا يا زلمة؟ وين فضحتنا يا زلمة، عريتني يا زلمة. شو هذا يا زلمة؟ شو هذا؟ حكيت شو هذا؟ وين في شواعي في البلد؟ اسمع، هيا جيت سريع، قلت بدي اجي على الشغل اشرفك، والله ما رضيت البس اي شيء يابا. تشرفني؟ ولك عريتني، ولك خزيتني، ولك جد خزيتني انت يا زلمة. خليهم يسووا لنا شاي. شو بدك؟ شاي، شاي بالله عليك، او قهوة سادة، اي شيء عادي. شو شاي بدك؟ شاي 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 شاي. انت بتستاهل شاي، بتستاهل شاي يا زلمة. ربيت لي دهدور في راسي، ربيت لي دهدور في الشغل يابا، خلص. اطلع برا، اقول لك اطلع برا، اطلع برا. وين طالع؟ تعال تفضحنيش، تعال تضلك جوا، تطلعش برا بالمرة، تطلعش والله. بتعين شو بدي اعمل معك؟ بتعين شو بدي اسوي؟ اذا بتعرف وانا داخل. ايوه كلهم هاي باربي، هاي باربي. طيب طيب والله يا زلمة لو هم موجودين الا غير يعتقلوك. شو يعتقلوك؟ والله غير يعتقلوك، يجيبوا مغفور. انت بدك بدك حبس، انت لازم تنحبس يا زلمة، لازم تنحبس. انت عاهة، عاهة. ابوي هذا مكتبك؟ هذا قندرة على راسك هذا. قوم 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 قوم، تقعدش تقعدش، قوم تنكسه. قوم قوم اطلع اطلع، اقعد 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 اقعد. تقعدش ولا تطلع، تفضحنيش، تطلعش برا، تشتغلش فيي. خلص تشتغلش فيي. خلص حاضر، هيدي اربطني وخليني هون زمان. خلص تطلعي. طيب والله جاي سكنك المكتب الاول، خليك لك بكره الصبح. بابا ما بصير هيك. وبتعرف شو اذا شافوك، اذا شافوك شو بيسووا فيي؟ شو؟ ولك سواد وجهي، ولك ولك انا، ولك ولك عرقت، حجيت عرقت. خلص اغير هون، اشلح هيدا، اشلح لقوم اشلح. شو تشلح معك اواعي؟ لا صعب اي اواعي. كيف بدك تشلح؟ نسيت زلمة، نسيت. كيف بدك تطلع؟ خلص اطلع يا زلمة، انا اسف زلمة، الحمار اللي جيت زلمة، خلص. اعطي اعطي الاخت، اعطيت الاخت؟ اختك هاي في الاسلام، اختك. يسلموا ايديك يا ممدوح. الله يسلمك. اشرب يا اختي، اشربي اشربي. هيك بتخجلني قدام الناس. اشربي انت بس، اشربي. بتخجلني. اشربي يا اخي، ما تاخديش على بالك. ليه تاخدي على بالك كثير؟ اشربي اشربي اشربي. ابوي بدي حمام. اعملها على حالك. لا يا زلمة. فيش تطلع في ناس برا يا زلمة. بدي حمام. ما فيش حمام، تحلمش فيه. تحلمش في الحمام، لا تحلم، اعملها علي، اعملها على حالك. تطلع في سيارتي تقف برا وانا بلف وبلاقيك على الشارع. بدنا شمس عليك. يا اخي ما لك فيي، بديش حدا يعرف اني انا معك. بتطلع بسيارتي وبتلف فيها ولا بجيك على الشارع. ماشي. اطلع معك من هون مستحيل. ماشي حاضر. ايش بحكي لك انا؟ يلا يلا قول يا رب يلا. يابا بدي استناك تحت. ما تقولش يابا، ولا ما تقولش يابا. خلص خلص ولك لا تشبهني. خلص تشبهنيش خلص. بقول لي يابا لسه يا زلمة. مش يابا، مش يابا. هسه على الشارع بدي الف اللف كلها هاي. بدي اموت حالي هسه ما بطلعش معك يا زلمة. طب خلص يلا bye. بتجيبن انت؟ من وين بتجيبن؟ شو هم؟ لو هدول من وين بتجيبن؟ بدك تقول لي من وين بتجيبن؟ ضروا عليه وحملوا مسؤولية. ثاني مرة اذا بيجي محمد نبيل عليك بيبيعك اي شيء. والله يعمل معاه مشكلة. اليوم بتفرجيني وين المحل. اليوم بتفرجيني وين المحل، من وين بتشتري اواعي هدول؟ في اواعي في البلد غير هدول؟ هاي الالوان؟ يا محمد لا في الدار لا لحمك تلحيم. والله لا لحمك تلحيم. والله لعضك بسناني واكلك بسناني اكل. Hi, Bobby. You wanna go for a ride? طلع كل شو مشغل لي؟ لحالها لحالها اشتغلت يلا. ترقص ترقص يا زلمة، ترقص، قاعد ترقص ترقص. اقول لك نزلني نزلني. لا نزلني تاخذ جني. مش اطلع معك. اشوف والله ما بعرف كان حكيت مع جني وجخدوني يا زلمة. خلص. Come on, Barbie, let's go party. ولا بس بس خلص. على رزقتي جاي؟ اذا مش على رزقتك، اذا مش جاي على رزقتك، جاي على رزقتك، على رزقتي جاي؟ اذا بالله عليك يلا. انا متوحم عليك من زمان، متوحم والله، نطلع البدر والاخري فيك. اذا طب شو دخلني؟ شو كيف شو دخلك؟ كيف شو يما يما شو.